بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في موقع جديد easy.net. في التوتوريال غادي نشوفوا كيفاش نكتبوا في وسط ان فيشي. اولا اش غنمشي ندير string كيف العاده باث. انا كنحاول نبقى نعاود هاد الديكلاراسيون باش تحفظ environment.getFolder path. غندير environment.specialfolder.desktop مزيان. ابخي اش غنمشي ندير string فيشي كيساوي لنا عندي في فولدر اندرسكور اولا فيشي اندرسكور سي شارب. دونك اش غنمشي ندير غنمشي نعيط على اون كلاس اخرى سميتها باث بوين، وهنا غادي ندير سيبيراتور ديريكتوري سيبيراتور شارب بلاص، يعني بلاص ما ندير ديك كل ساعه ندير ديك اروباس وندير لونتي سلاش، غنعيط نسلمو على فيشي اندرسكور سي شارب. غندير بلاص باث لا كلاس باث بوين ديريكتوري سيبيراتور شارب بوين اولا فون بلس، وغنسميه جيتيت ايزي بوين تكستي مزيان. نمشي ندير فايل بوين كرييت باش نشوف واش تكري عندي لو دوسي، وغادي نعطيه لو شيما اللي هو فيشي. نمشي نيكزيكوتي البروغرام. نمشي دابا نشوف واش تكري عندي لو دوسي فيشي اندرسكور سي شارب. فيشي اندرسكور سي شارب ما تكرياش عندي لو دوسي، علاش؟ نمشي نيكزيكوتي فيشي بوين اكزيست، وغادي نمشي ندير if file بوين اكزيست فيشي console بوين رايت لاين فيشي created باش نشوف واش بعتين دابا الفيشي اكزيست ولا لا. يعني نخلي ميساج ديال بلاش، يعني انا ما عطاني والو، دونك انا فيشي ما تكرياش. دونك انا عندي code not found c underscore fichier underscore c sharp كيتيت ايزي. دونك عندي مشكله في لونفيرونمون. هنا مشى اوتوماتيكمون تيقلب على سي دو بوين. هنا نسيت ما درت باث بلاس. دونك نمشي دابا نيكزيكوتي هو فيشي كرييتد. دونك غادي نرجع لو فيشي هو جيتيت ايزي بوانيت، ولكن فيشي خاوي. دابا كيفاش غادي نعمرو؟ غنمشي نقول ليه if exist، دونك لو دوسي exist. اش غنقول ليه؟ غنمشي ندير string text كيساوي لنا welcome to getiteasy.net concatenation environment.new line. علاش؟ باش يجي ليا retour على لين. من بعد اش غنمشي نقول ليه؟ غنمشي نقول ليه file بوين write all text، وغادي نقول ليه string path اللي هو فيشي و لو كونتنت اللي هو تكستي. نمشي نيكزيكوتي نرجع دابا هنا the process cannot file C# easy because it begin used by another process. هنا علاش ما عطانيش باش انني نعمرو؟ لانه فاتح لو دوسي هنايا it used by another process. دونك نمشي نيكزيكوتي دابا. هنا نمشي نسد الشومان ونمشي نعاود ندير ديباغ، نشوف message the process cannot access the file. هنا غادي نمشي نقول ليه هنا علاش؟ هنا حيت ديجا لو دوسي كاين. اش غنمشي نقول ليه if not exist. لاحظ معايا if not file exist. هنا غادي نمشي نمسح لو فيشي ونمشي نشوف الريزلتا. نمشي نمسح لو دوسي ونمشي نيكزيكوتي.
هنا غادي نحيد هادشي وغادي نمشي نيكزيكوتي. هنا معطيني هاد المرة حتى ميساج ديرور. نمشي نشوف الفيشي ديالي. لاحظ معايا getiteasy.net هي welcome to getiteasy.net. اشنا هو وعلاش عطاني داك ميساج ديرور في الاول؟ داك ميساج ديرور علاش؟ حيت هنا بيمشي يكري لو فيشي، وبيمشي يعمرو. دونك خصو ما يكونش. الا بغيت نقول ليه الا كان لو فيشي اكزيست، في هذه الحاله لاحظ معايا هنا else، يعني الا كان لو فيشي اكزيست اشنو بيمشي يدير؟ بيمشي يدير ليا string، ولا بيمشي يدير string text كتساوي لنا new line، ومشي نقول ليه plus environment point new line. دونك هنا اش بغيت نقول ليه؟ عندي لو فيشي ديجا كاين، ديجا عامر، ولكن بغيتك تزيد ليه واحد لو تكست، وغنمشي نقول ليه فايل بوين. هنا ما غاديش نقول ليه الرايت، ولكن غنقول ليه append all text. append all text غنعطيه ديما فيشي فيرغول تكستي. لاحظ معايا هاد المره ماشي يمشي يكتب ليا ويلكم تو جيت ايزي، ولكن غيمشي يكتب ليا نيو لاين. لاحظ معايا معطاني حتى ميساج. غادي نرجع للدوسي فيشي، غنمشي getiteasy.text. لاحظ معايا هو عطاني نيو لاين. علاش؟ لان append اشنا هي؟ كنقول ليه لو دوسي ديجا كاين، يعني ديجا اكزيست، سير واجوتي ليه واحد لو تكست. الا قلنا ليه append online point append on lines، هنا في هذه الحاله خصني نعطيه string path والاميريتور string content. دونك من الاحسن نتعامل مع append all text. علاش append all text؟ سولمون كنعطيه اون شين د كاركتر باش ياجوتي ليا لو تكست. دونك حتى لهنا كنكونوا شفنا كيفاش نصوبوا فيشي بواحد لو تكست، وكيفاش ناجوتيو تكست لواحد الفيشي ديجا اكزيست. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.